بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القوات الأوكرانية توجه ضربة موجعة خلف خطوط العدو للقوات الروسية، هذه المرة هجوم على قطار مدرع روسي عبر عبوة ناسفة تعطل قوات بوتين. لمعرفة التفاصيل كونوا معنا حتى النهاية. أوقف مقاتلون أوكران قطارا مدرعا روسيا في مدينة ميتلوبول المحتلة بجنوب البلاد عبر تفجير قنبلة على مسار السكة الحديدية، حسبما نقلت وكالة الأنباء الأوكرانية الرسمية على موقع محلي. وتقع المدينة في منطقة زابوريجا وفي حزام من الأراضي الواقعة في جنوب أوكرانيا احتلته القوات الروسية بعد الغزو. وذكر التقرير الأربعاء أن عبوة ناسفة زرعت على خط السكك الحديدية انفجرت أسفل عربة سكة حديد تقل أفرادا. ونقلت الوكالة أن القطار كان يتألف من 10 عربات، وأن عبوة ناسفة انفجرت أسفل عربة تقل أفرادا. وقالت قوة الدفاع الإقليمية الأوكرانية الفرع الاحتياطي للقوات المسلحة الأوكرانية في منشور على الإنترنت الأربعاء إن متفجرات زرعت تحت عربة سكة حديد تقل عسكريين، ولم توضح حجم الضرر. لكن مستشار الرئيس زيلينسكي قال في وقت لاحق إن الهجوم اقتصر على سكك حديدية بالقرب من القطار، مؤكدا أن القوات الأوكرانية فجرت القضبان أمام القطار. وقال في فيديو نشر على مواقع التواصل الاجتماعي إن الحادث أظهر أن المقاتلين الأوكرانيين يعملون بنشاط على تعطيل القوات الروسية. وأوضح تقرير وكالة الأنباء الرسمية أن أضرارا بمسار السكك الحديدية ومعداتها نتجت عن الهجوم. وقد توقف القطار المدرع والقاطرة التي كانت تحمل 10 خزانات وقود وتتبع القطار. وتقول تقارير إخبارية أوكرانية إن المقاتلين يعملون بنشاط في هذه المدينة. واحتجزت القوات الروسية رئيس البلدية لعدة أيام قبل أن تطلق سراحه في مارس الماضي. ووفقا لعمدة ميتلوبل فقد قتل مقاتلون أوكران أكثر من 100 محتل، ونفذوا أكثر من 20 عملية مقاومة ناجحة في المدينة المحتلة. إذا متابعينا الأعزاء، تابعنا معكم آخر التطورات وهذه الضربة الجديدة. رأينا كيف أن القوات الأوكرانية رغم إمكانياتها المحدودة إلا أنها نجحت في استخدام حرب العصابات والتي أعاقت الدبابات، ومن ثم أجبرت روسيا على الانسحاب. هذه المرة أيضا تقوم بضرب خطوط الإمداد للعدو الروسي لكي توقف عمليات الإمداد. فهل تنجح أوكرانيا مرة أخرى في استخدام حرب العصابات لتعويق نقل الإمدادات للجيش الروسي، ومن ثم تجبره على الانسحاب من المدن التي قام باحتلالها؟ أرجو أن تتركوا آراءكم وتعليقاتكم أسفل هذا الفيديو، ولا تنسوا أن تسجلوا إعجابكم والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.